تقول السائلة: السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما حكم سماع الإنشاد الذي في مؤثرات صوتية ومحسنات بحيث تنشر نوعا من الصدى في خلفية الصوت؟ ليس العبرة بالمسميات، العبرة بالحقائق. إن كانت هذه المؤثرات الصوتية تحيل هذا الصوت إلى أصوات موسيقية فالعبرة بما آلت إليه، فلا ينظر إلى المسميات، ننظر إلى الحقائق. يسمونها مؤثرات، قد تكون مثلا مؤثرات هي هذه مؤثرات أصوات عصافير مثلا، أو أصوات خرير ماء مثلا، نحو ذلك مما لا محذور فيه. وقد تكون هذه المؤثرات تصل إلى حال يعني أنها تشبه الأصوات المحرمة نحو ذلك. فالعبرة بالحقائق لا بمجرد الأسماء